الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا سبحان الله ما شاء الله. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي سبحان الله ما شاء الله. الحمد لله ما شاء الله ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. نحن بسم الله الرحمن الرحيم. بسم
ما شاء الله. الحمد لله. حياتي. ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي سبحان الله. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. أحسنت اللهم زد خير. سبحان الله بارك الله بارك الله ما شاء الله ما شاء الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم
ولكم فيها